اهلا بيكم في قناتي مطبخ سوجي. النهارده هنعمل مع بعض كيكه الفانيليا. كيكه سهله وفي الخلاط ومكونات بسيطه قوي، وهتطلع معاكم حلوه جدا زي ما انتم شايفين كده ان شاء الله. اول حاجه مكوناتها موجوده عندنا في كل بيت، فتعتبر اقتصاديه ومش مكلفه خالص. يلا مع بعض نقول بسم الله ونشوف هنعمل ايه. في الخلاط على طول هنجيب 2 بيضه. طبعا عايزه اقول ان كل المكونات بتبقى بدرجه حراره الغرفه. اللون الغامق في البيت ده فانيليا سايله، انا بحب على الكيكه استخدم فانيليا سايله، بتبقى طعمها حلو قوي وبتدي طعم قوي كده للفانيليا، اقصد للكيكه. بعد كده هنضيف عليها كوبايه من اللبن وكوبايه من السكر والزيت، هنستخدم كوبايه الا ربع بس، فزي ما قلت لكم هي اقتصاديه. كوبايه من اللبن على السكر، يعني بالتدريج كده البيض وعلى الفانيليا والسكر، بعد كده اللبن، بعد كده هو الزيت. ومش لازم يعني مش لازم الترتيب ده، حطوا اي ترتيب زي ما انتوا عايزين، كده كده كله هيشتغل كده في الخلاط. كوبايه الا ربع من الزيت. نبتدي بقى نخلط الخليط ده كويس اوي في الخلاط، ونحط كمان نسيت اقول لكم معلقه صغيره كده من الخل. الخل بيخلي لون الكيكه فاتح ويخليها هشه وشكلها وطعمها حلو قوي. هنبتدي بقى نضربها كده ونخلطها في الخلاط كويس قوي، يعني لحد 3 دقايق تقريبا، من 3 ل4 دقايق، لحد ما لون المكونات دي كلها يبقى فاتح ويمتزج ويبقى شكله زي ما انتم شايفين كده. في الوقت ده احنا محضرين كوبايتين من الدقيق، دقيق برضو بدرجة حرارة الغرفة. كل المكونات زي ما قلت لكم لازم تكون بدرجة حرارة الغرفة عشان تطلع كيكة مظبوطة معانا. هضيف المكونات ديت السايلة في طبق، وهجيب بقى الدقيق. عندنا كوبايتين من الدقيق، معلقتين صغيرين من بيكنج باودر، ورشة صغيرة من الملح. هبتدي انخل الدقيق على الكيك زي ما انتم شايفين كده. مهم قوي خطوة نخل الدقيق، لان بتخلي الكيكة تطلع هشة مش مكتومة معانا، وكمان عشان نضمن ونتأكد ان الدقيق كويس مفيهوش مشاكل. في الوقت دوت الفرن شغال على درجة حرارة متوسطة او درجة حرارة 180. لازم يكون الفرن سخن قبل ما ندخل الكيكة، مينفعش ندخلها على فرن بارد ابدا. هبتدي بقى اخد كل كمية الدقيق زي ما قلت لكم، عليها معلقتين صغيرين من البيكنج باودر ورشة صغيرة جدا من الملح، واوزعها كده. وبعد كده ابتدي اقلب كويس اوي المكونات ديت بمضرب كده يدوي، نقلبها في اتجاه واحد لحد لما المكونات كلها تمتزج، مبقاش فيه اي كتل من الدقيق خالص زي ما انتم شايفين كده. هكون بقى مجهزه قالب او صينيه اللي هدخل او احط فيها الكيك دوت. عايزه اوريكم الاول القوام. بصوا لسه طبعا في دقيق على اطراف الطبق، فهاخد ده كله. لازم ما يكونش فيه دقيق خالص في المكونات دي. هقلب كويس قوي كده. خلاص كده هوت الخليط بتاعنا بقى مناسب وجاهز تماما. هجيب بقى القالب بتاعي، هدهنه دهنه كده من الزيت ورشه من الدقيق، وبعد كده اصب في الكيكه. طبعا بنخلي جزء كده فاضي عشان ندي فرصه للكيكه ترتفع معانا في الفرن. خلاص كده قبل ما ندخل القالب بتاعنا الفرن بنخبطه كده خبطتين على الرخامه عشان نطلع منه اي هواء او اي فقاعات هواء يعني جوه الكيكه، مبقاش فيها مسافات من جوه. دخلتها الفرن على درجه حراره 180. دلوقتي طلعت بقى بعد حوالي 25 ل 35 دقيقه. بصوا شكلها عامل ازاي وطريه ازاي ومن جوه فاتحه، وقوامها حلو، شكلها حلو جدا وريحتها كمان حلوه قوي. الفانيليا السائله بتخلي ريحه الكيكه تحفه. هقلبها بقى واسيبها تبرد خالص، ما تقطعهاش وهي سخنه لان هتتقطع وهتتفرفت منكم. هنقطعها لما تبرد بقى ونقدمها زي ما انتم شايفين كده. جربوا الوصفه دي، اسهل وصفه للكيك، بيطلع حلوه وناجحه جدا. ان شاء الله تعجبكم، واستنى رايكم في الكومنتات. واذا عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك. اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.